حسن ابويا وين؟ راح للمستشفى. ايش عنده؟ مو مريض، راح يفحص. ايش وقت راح؟ قبل ساعة. يلا حسن، شو وقت نفتح الموكب؟ راح تطلع المشاية. والله ابوي اخذ الفلوس كلهم صرفهم على الدكتور. لعل اذا ابويا خلص لي فلوس خل نروح ندور شغل. السلام عليكم. وعليكم السلام. وين الشغل؟ والشغل هسه يصير. استاذي سحب برا. السلام عليكم. عليكم السلام، يا هلا. نحن محتاجين شغل. والله شغل موجود. احنا محتاجين فلوس مقدمة. والله ما اقدر اعطيكم هسه الا براس الشهر، يلا. لا شلون، احنا عندنا موكب اللي والله فتحة. حير انتم بنفسكم. شلون كمان؟ يلا عباس اشتغل. شنو مكتوب كمال؟ مكتوب الله يحبنا. تعال تعال، اسمع اسمع، شنو الصوت؟ بدأت المشاية تطلع. يلا مش نروح نشوف. شبابك ليش دهري يطيب. يلا مش حسن نروح البيت. اقول لك كمال، هسه شلون نفتح الموكب؟ ابو الشغل ما يقبل يداوينا وقال الا براس الشهر، لا هسه شلون نفتح الموكب؟ حسن صدق تذكرت من جينا شفت لافتة مكتوبة على الحائط الله يحبنا، لعد اذا الله يحبنا ليش ما نكتب رسالة ندزها بلكت الله يساعدنا؟ اجيب لك ورقة وقلم. هسه شو اكتب؟ اكتب الله انت مو تحبنا، احنا ابويا مريض ونريد نفتح موكب للحسين، مو عندنا فلوس. كملت. يلا ليش كمان خلنا نودي رسالة بساعة، ترى المشاكل ما تطلع. يلا تمرها. يلا امشي. الله ساعدنا، انت مو تحبنا، ابونا مريض وما عندنا فلوس، نريد نسوي موكب. قاعد يا عم شلون ننتظرك؟ عم شكو هنا؟ احنا دزينا رسالة لله ومتاني يساعدنا. انا الله دزني لكم، انا اتكفل بالموكب كله، يلا قوموا وياي. يلا.